هاو zéro، هاو zéro، zéro يو. واش ودي انا ندير فيديو يهديك ربي. قول لهم des vidéos متابعين، دير live ودي. واسمك خلينا نديرو لك dédicace يا ودي. انا اسمي اسمع دي زاد. يا مجاكس. سلام l'équipe، معكم زيرو تو فيديو جديد. فيديو هذا l'équipe solo squad، solo squad parce que بزاف من خطرات درنا تحشيش، قصرنا وضحكنا، بصح درنا بزاف ما درناش الجلد، شغل راحت الهيبة تاع الزيرو تو، يقول لك غير تحشيش هذاك. دوك نوريكم الزيرو تو كي يلعب sérieux كي واش يصرى. l'équipe نخليكم مع الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك على القناة وتفعلون الجرس. Peace. هاو zéro، هاو zéro، zéro يو. واش ودي انا ندير فيديو يهديك ربي. قول لهم des vidéos متابعين، دير live ودي. واسمك خلينا نديرو لك dédicace يا ودي. انا اسمي اسمع دي زاد. يا مجاكس. L'équipe اسمع دي زاد هذا يوتيوبر محترم. او شغل هو طفله برك متنكر في صوت طفله. وين تهبط ودي؟ Solo squad انا نهبط، يعني راسي يطير. Solo squad نقتلوك ولا كيفاه؟ اقتلني يا خويا، لا ما تقتلنيش. sens وين برك وين؟ sens مين ما تقتلنيش يهديك ربي. لا اللي كان يدير live ياك. هبطت ولا هبطت كل ما تفايتيش. لا fight يعني انا هبط مدينة ثلجيه، لازمني ندير partie solo squad، فاهم شغل المحترفين واليوتيوبر. Enemy down. راه انا قدامي قلت له ياسر خليه. ودي عم بالي مش نتوما، قلت هو غريب هذا. عم بالي هبطت سكول ودي، اسمح لي يا اخويا العزيز. الساعة ملاقي وما هلا هو ودي معكم اسماء دي زاد ودي. كل اسماء دي زاد انتم. المهم l'équipe الى بلعنا باندا بسبة المجرمين هذا. عم شغل متخفين، قال لك اسمي اسماء دي زاد يا مشاكس. هاي ما تكفيش 5 عباد للبلاصة هذه، لازمنا نقتل واحد. هاي نقتل اللبس الابيض هذا. ايه والله اخويا الرزق وش بيك. المهم l'équipe اذا بلعت باندا وبسبة هذا اللبس الابيض. ولا وش جاك كيف انت؟ هذيك ما نعرف. اي l'équipe نحر قوية. اي نحر قوية. قال لك قشي يا ودي، اطلع قشي يو. قال لك الفلوكة ولا انتوما؟ روما ولا انتوما؟ هاك قشي، هاك قشي يلبس السوتيان تاعي مليح. هاك نعطي قشي. استغفر الله يا ربي. Oui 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 oui. هذا ليس تخلق. كاين واحد مور الشجرة، واحد جاي فوق ينقص كيلرمان. سرق لي kill زيرو، سرق لي kill. اسكت ما تقولش قدام الناس. اي واحد open هنا ودي. ودي نروح نقدمو هنا قدام كاع. روح انا غنموت على كل حال، mais معليش. البرمو دورة منا وين بريش. مش بينا ودي. عم يحسبوا فينا لقونا اكثر من ربعة. قال لك وشنو صار يا ودي. هم داهيين فينا ياسر، هم داهيين فينا ودي. C'est bon c'est bon c'est bon، GG. والله تلفت لي، خايف عشان نضرب واحد فيكم. عودي. راني خوكم، اعطوني واحدة اش. الله يسترك. فوق فوق، انا خطأت طاوان فنجق ودي. ايوا سيدي، زوق لنا الطاكسي كمان. يهدوا فيا والله غير l'équipe. المهم خاطفيني هذا من الجزيرية، قال لك سوق ولا نطيروا لك راسك. ما نعرف الرماد مين والعياذ بالله. نروح لل drop l'équipe. الطوموبيل ما ناقص لهم. Enemy down! احبس ودي. Enemy down! وش هذا ودي ملاقين هذو؟ ما فهمتش انا، ولا اخر الطيارة يمنا ولا وش صرا؟ او كاين واحد يضرب منا الوسم. الوسمو تاع الوسمو كمبر منا. إيه بعد. هنايا مكسلين ولا راحت لهم connexion. وكاين طيح knock زعما تنوضوني. لا بغيت زعما. هاي. المهم انت تفرج علينا برك، حطنا في اليوتيوب. ان شاء الله بربي، يعني اتفرج على اللي قلتوني، ما قلتوني انتم خليني اتفرج عليكم زبان محترفين. هاني قصر عشان اضرب صح. خلاص كي تموت ولا تتفرج علينا، فاهم؟ شكون؟ كاين طاكسي هنا. مدمج برك سموك. اركب الزيرة مع الراسة تاعك. ليز دوز. يلا. Bon l'équipe، هنا حبيت نقول لكم كلمة باللي ما كانش حاجة اسمها الاحتراف في PUBG Mobile Lite، على خاطر مادام لحد الان يعني كاين ال RPG في الكلاسيك يشكوبي و les 12 l'aim assist تاعها 100%، يعني تيري برك وتقتل بنادم، ما تقوليش كاين احتراف ولا قتلت وقتلني. وموا حتى ولا ما عندكش S12، يعني نولي ضارب حساب les 12 وخايف معناها نص اللعبة تاعك يروح في تخمام les 12. على بها l'équipe ما كانش حاجة اسمها احتراف في ال PUBG Mobile Lite. هذه كلمتي خوتي. يا زيرو واركب. مع الرصة تاعها. Down! GG ال quick scope. يا حي يا حي. سكوفيل والله ما عرفتك يا رب. هذا واحد من ال fans تاعي ديما يقول لي حلم حياتي نلعب معك. هيا طاح معنا. لا غالب l'équipe. جينا نديرو partie تاع احتراف و solo squad وما نعرف. انا لقينا جزيريه. وصلح فيديو تحشيش واحد اخر. العقوبة الفيديو الجاي نديرو احتراف. dédicace ل quick scope كامل من ال A ل Z خالتي. يعطيكم الصحة ونتلاقاو في الفيديو الجاي خالتي ان شاء الله. هيا بدلنا كلمة للجمهور اللي راهم يتفرجوا فيك ضربك. A few moments later. يهديك ربي يا سمير. ما تعرفش تمد كلمة، مد جملة ولا مش كلمة. ايه يا خوتي، انا كنت في الحقيقة عجبني لعبك، واش انا يحشيها لك هذاك. الوسمو في الوسمو در. لا زدوز يا ربك الاحتراف. It's so cold.